easy go. سلام، معكم ناصر شاهين من قناة مجرز. كيفكم، شو اخباركم حبايبي؟ اليوم ان شاء الله بهيدا الفيديو يا شباب بدنا نتحدث عن بو حبايبي. بو المظلوم من قبل الشركة حبايبي، ابدا ما عم ينزلوا له ابدا لا سكنات، حتى ال remodel تاخر كتير على اساس ينزلوا له remodel. كتير على الريد تحطوا اقتراحات مشان هاي الشغلة وما مشي الحال لحد الان. بو بلا سكنات ابدا، حتى اخر فترة عملوا له nerf. بنتمنى من الجميع كمان حبايبي يشتركوا القناة ويفعلوا الجرس وحط like للفيديو. وبدي اقول لكم كمان انه اخر شيء بو ال nerf تبعه صار انه ما يقدر يشوف تحت العشب كتير منيح. فان شاء الله هلا بدنا نلعب شوية جيمات ونفرجيكم كيف صار هو max. okay خلينا نبلش هلا حبايبي بال search نشوف شو بدنا نعمل. ممتاز، صاروا 4، صاروا 4، 8، 8، 8، يلا يلا اسرع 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 يا غالي. 9، 10، حلو ممتاز. بلشنا بال game، بلشنا بال game يا شباب. ممتاز، في هون 2 energy، فيك تعطينا اياهم يا غالي، فيك تعطينا اياهم. شوفوا لاحظوا يا شباب، ما عم يشوف كتير تحت العشب، وما فكروا ابدا ينزلوا له اي skin. فان شاء الله بالتحديث الجاي، 6 ايام بينزل كارل، الا لما يكون في تحديث يمشي الحال وينزلوا شغلات حلوة وجديدة. اكيد ما راح ينزلوا بس كارل، اكيد في update يكون ضخم شوي. ممتاز، لاحظوا يا شباب، لاحظوا التيمات قديش في team، يعني مشكلة بالتيمات. اكتبوا لنا تحت بالتعليقات حبايبي حل مشكلة التيمات. كتير صارت مشكلة هاي انه التيمات كتير زايدة بال showdown، حتى النيازك ما عم تفيد. عرفتوا علي كيف؟ ممتاز ممتاز، حلو، كلهم بام، 1 2 3 4 5 6، كلهم قاعدين جوا بالنص. فاكتبوا لنا تحت بالتعليقات شو هي انسب خطة انه للتيمات. طبعا غير ال banned، الحظر على من اللعبة، اكيد ما راح يمشي حالها، كتير عالم بتتيم. لاحظوا يا شباب انه ما بقدر اهجم عليهم ابدا لحالي، لاني بموت دغري اذا بدي هاجم ال team كله. فالافضل انك تتيم بالحالات هاي. حلو حلو، ممتاز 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 يا غوالي. مين بدنا نضرب؟ مين بدنا نضرب؟ حلو حلو، خلينا نضرب هنيك، لفت لحالها هنيك، اضربوها يا شباب. غلطت كتير، لاحظوا البريمو لحاله يا شباب من ال team، كتير في تيمات، مشكلة كتير قوية بالتيمات حبايبي. ممتاز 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 ممتاز، حلو يا غوالي. تعا يا كولت، تعا يا كولت، اضربه اضربه اضربه، بده ضربة بعد، بده ضربة، بده ضربة. ممتاز ممتاز ممتاز، خلينا نضرب هاد كمان. تعا يا غالي. لاحظوا يا شباب كل واحد عم يبعد عن ال team تبعنا، عم نضربه ونروحه. صاروا 6، صاروا 6، صاروا 6، حلو كتير حلو كتير. صاروا 6، صاروا 6. ممتاز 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 ممتاز. خلينا نبعد شوي من هون، صاروا 5. خلينا نضرب بام هنيك. ممتاز، نحط السبر هون. اضربوها يا شباب، اضربوها يا شباب. نازك نازك يا لطيف، ضربوني ضربوني، رحت فيها رحت فيها. حلو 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 حلو، مركز ثالث. اذا مركز ثالث لعيونكم يا شباب. لعبنا ببو ومركز كتير منيح. طبعا حبايبي بو كان هو افضل star power باللعبة، بس صار في عليه nerf كتير، ما عاد شاف كتير تحت العشب. okay شو في بعد كمان عنا؟ لاحظوا يا شباب كمان في تارا، تارا كتير كمان مظلومة، حتى صوت ما فيه وسكنات ما فيه. فان شاء الله بالتحديث الجاي متوقع انه يصير في remodel لتارا او ينزلوا لها skin، ما بعرف، واقل شيء حتى صوت كمان. ممتاز ممتاز ممتاز. هلا نلعب بعد game لعيونكم، نلعب بعد game لعيونكم يا شباب. حلو، في معنا 2 energy هون، خلينا ناخدهم على السريع. حلو، هاي اول energy، ناخد الثانية، ناخد الثانية كمان. يلا مش الحال، صار معنا 2 energy. في هون شيلي بدنا نروحها شوي. ممتاز، يلا team يا بوكو. لاحظوا يا شباب التيمات دغري ببلشوا team جوا، ما فيك تضرب حدا، هاي كله بيصير يهجم عليك اذا ضربت. فهي مشكلة ان شاء الله الشركة بتلاقي لها حل. طبعا مثل ما قلت لكم حبايبي ريان نفى انه يصير في حظر على التيمات. تمام تمام، حلو ممتاز ممتاز يا غوالي. team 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 team، خليكم team معي، خليكم team معي. حلو يا ليون، وحش وحش يا ليون. يلا يلا قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون. صاروا 8، صاروا 8، صاروا 8. لاحظوا يا شباب تيمات كثير. ان شاء الله بمواعيدكم هيك حطونا تحت اقتراحات، ان شاء الله بنزل هاي الاقتراحات على ال Reddit لحتى نلاقي حل شغلة التيمات. النيازك، حتى النيازك ما عم تنفع. لاحظوا يعني في نيازك عم تنزل وما حدا عم يفك ال team، خاصة اللي بكؤوس عالية يا حبايبي، في يسيطروا على الشغلة هاي ويبعدوا عن النيازك. حلو حلو، بعدنا عن النيازك كتير منيح. كأنه النيازك ما عم تيجي غير علي يا شباب. عمالكم يا شباب، عمالكم. لا لا، لاحظوا كولت كيف كان بده يضربني، يستغل انه انا الدم تبعي ناقص كتير، فبدنا ندير بالنا شوي، بدنا ندير بالنا منيح. 2 energy، كتير ممتاز، كتير حلو يا شباب. يلا يا شباب، 2 energy، كتير ممتاز. 2، يلا حلو حلو، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون، قربوا لهون يا شباب. حلو، عم يضربوا هنيك، راح يروحوه. ممتاز ممتاز يا غوالي، ممتاز يا حبايبي. يلا يا غالي لهون، قرب لهون، قرب لهون يا غالي، قرب لهون يا غالي. تمام ممتاز. لا يا لطيف يا لطيف يا لطيف، علقت يا شباب، علقت يا شباب، اضربون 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 يا لطيف. موتني كولت على فكرة. okay يا شباب، اذا مركز خامس، ما بنكسب ولا كاس ولا بنخسر كمان. نلعب بعد game لعيونكم حبايبي. كمان بدي اقول لكم شغله هلا بعد شوي. حلو ممتاز، صاروا 10، صاروا 10، كتير حلو. ناخذ ال energy اللي هون، ال damage تبعه 700، كتير قوي. damage بو كتير حلو، بس شو المشكلة؟ انه ال star power كتير ضعفت. 770 صار damage كتير حلو ممتاز. team يا كولت، لاحظوا يا شباب دغري كله بصير يتيم بالنص جوا. حلو ممتاز ممتاز، يلا روح يا ممتاز. حلو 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 حلو. خلينا هلا نوجه الضربات على مين؟ فرانك هنيك لحاله تاركينه. النيازك عم تيجي علي اكتر شي. طبعا انا ما حبيت هاي شغله النيازك وال drink، يعني لازم يخلوا ال showdown مثل ما هي، لانه حتى النيازك ما عم تنفع بالتيمات، يعني غير انه بس عم يضربوا من فوق على الفاضي. حلو، نبعد من هون، نبعد على مهنا. صاروا 7. هي بتخف شوي التيمات بهي الحركة، بس مش كتير. لا يا غالي، عمهلك يا بوكو، عمهلك يا بوكو. هلا جاي جمع سوبر ونحن عايفين حالنا عم نزيح عن النيازك. لاحظوا يا شباب النيازك كيف علي عم تيجي. ممتاز ممتاز يا غوالي، ممتاز، حلو حلو. النيازك ما عم تيجي غير علي. عمهلكم يا شباب، عمهلكم يا حبايبي، عمهلكم. يلا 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 يا غالي، تعال هون يا بوكو. بوكو صار بده ضرب. بوكو ما عم يقعد عالي، عم يجمع سوبر مننا ونحن مش فاضيين. حلو حلو، اقتلوه اقتلوه لبوكو. هرب بوكو شوي، هرب لبعيد شوي. يلا يا بوكو قرب لهون، اضربوه يا شباب، اضربوه يا شباب. صاروا 7، كتير منيح، كتير ممتاز. طبعا بو حبايبي اهم شي التوجيه يكون كتير منيح، التوجيه ديروا بالكم كتير منيح. ممتاز، 2 energy. يلا يا بول، ليك بول يا حرام، هو 7 energy، بس المشكلة كله متيم عليه. 7 energy وانقتل يا شباب. ما مشي حاله ابدا، ما مشي حاله ابدا، ما مشي حاله. يلا يا غالي، في كولت، خلينا نضرب كولت. حلو ممتاز، قتلته لكولت. ممتاز، خلينا هون، خلينا هون، خلينا هون. علقت يا شباب، علقت يا شباب، علقت يا شباب. ممتاز ممتاز ممتاز، اضرب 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 اضرب. ايه ايه ايه، خذ هاي، خذ هاي، خذ هاي، خذ هاي. مش الحال، مش الحال، مش الحال، مش الحال. بده ضربة، بده ضربة. ثالث. اذا مركز ثالث لعيونكم يا حبايب قلبي. ممتاز، هاي رفعنا ابو 511، كثير حلو. طبعا في كثير مابات حلوة لبو. وكمان بدي اقول لكم شغلة، انه حاولوا قد ما فيكم جمعوا الصناديق، لانه كارل قرب ينزل، يعني ما ضل شيء وبينزل كارل. وين؟ okay وين؟ لا مش هون، مش هون. لحظة يا شباب، كارل قرب ينزل، يعني ان شاء الله بيطلع لكم، حتى لو كنت مجمع 40 صندوق بيطلع لك كارل super rare. لانه okay يا شباب، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو حبايب قلبي واستمتعتوا كتير. like للفيديو و share، وادعموا لي تحت قناة مشهور بالوصف، وقناة احمد كمان بالوصف، مصمم الصور. بشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.